Also, please don't forget to subscribe for more content from Psych2Go. كيتبدلش، كنحطوهم بواحد l'intervalle de temps ما كيتبدلش. مثال، غادي كنحطو مثلا chaque année 5000 درهم، يعني chaque année كل عام عام عام، وهنا 5000 درهم، 5000 درهم، 5000 درهم، ما كيتبدلش. ناخذ كمثال الصناديق ديال التقاعد، فمثلا كل عام او كل شهر كيحطوا واحد القدر ديال الفلوس اللي ما كيتبدلش، وكل شهر كل شهر، يعني المدة حتى هي ما كتبدلش. ال formule ديال les annuités باش نعرفوها غادي نخدموا واحد l'exemple. قالك واحد ال personne كيحط 2500 درهم كل عام من 2001 حتى 2004 في واحد ال compte rémunéré على 5% في العام. فقال لك هنا شحال غادي ياخذ في 2004؟ نعرفوا ال formule ديال les annuités، غادي نخدموا واحد l'exemple. فقال لك هنا واحد الشخص كيحط 2500 درهم كل عام من 2001 حتى 2004 بواحد ال taux ديال 5%، حتى هو ال taux annuel. فقال لك هنا شحال القيمه، شحال ال valeur acquise في ال moment ديال dernier placement، يعني من بعد ما غادي يحط اخر annuité شحال غادي ياخذ ديال الفلوس. فهنا كما قلت لكم كنخدموا ب l'axe du temps، عندنا العام الاول، العام الثاني، العام الثالث، العام الرابع. كيحط كل عام 2500 درهم بواحد ال taux ديال 5%. فهنا بغينا نعرفوا شحال غادي يخرج la valeur acquise في l'année 4، يعني في 2004. فال premier placement حطها 3 سنين، يعني غادي ت générer les intérêts ديال 3 سنين اللي غادي تساوي ال valeur الاولى هي 2500 عامل لي 1 زائد 5% أس 3. deuxième placement حطها غير عامين، يعني غات générer le capital غير ديال عامين. وال troisième placement حطها غير عام واحد، يعني غات générer les intérêts ديال العام. ال quatrième placement يلاه كيف حطها. فهنا هذيك A اللي بغينا نحسبو هي المجموع ديال هادو كاملين. كيف ما كتشوفوا A كتساوي 2500 زائد 2500 زائد l'intérêt ديال العام الثالث، 2500 زائد l'intérêt ديال العام الثاني، و 2500 زائد l'intérêt ديال العام الاول. فهنا كيف كتشوفوا عندنا 2500 كتعاود، فغادي نعملو بها، غتولي عندنا ال formule ديال ال valeur acquise على هذا الشكل. فهنا عندنا واحد ال formule كتقول الا كان 1 زائد x زائد x au carré زائد x à la puissance 3 زائد حتى x à la puissance n، فكتساوي لنا x à la puissance n plus 1 moins 1 على x moins 1. فهنا الا اعتبرنا ان ال x ديالنا هو الواحد زائد 5% و n هي 3، فغتولي عندنا على هذا الشكل هذا، غتولي لنا ال valeur acquise اللي هي 2500 عامل لي 1 زائد 5% à la puissance 4 moins 1 sur 1 plus 5 moins 1 اللي غادي تعطينا على هذا الشكل، واللي غادي تساوي لينا الا جينا نحسبوها ب calculatrice غادي تعطينا 10775 درهم فاصلة 30. هذه هي النتيجة اللي خرجت لينا، حيث ان ال A هي la valeur acquise ديال هذاك ال placement في ال dernier من بعد ال dernier placement. a صغيرة هي la valeur des placements، يعني les annuités كيكونوا réguliers و constants. Taux هي taux d'intérêt t. n هي le nombre de placements، يعني شحال من مرة حطينا الفلوس. هنا غادي ن schématiser و les choses بهاد ligne de temps، عندنا العام الاول، العام الثاني، الثالث، الرابع حتى الان. هنا les annuités كنبقاو نحطوهم كيكونوا constantes بواحد taux t، وال valeur acquise هو اللي كنحسبوه من بعد اخر placement درناها في n. غادي تخرج لينا la formule ديال les annuités على هاد الشكل هذا. ال valeur acquise كتساوي لنا les annuités عامل لي 1 زائد t à la puissance n moins 1 sur taux. L'exemple الاول اللي غادي نخدمو، قالك حطينا في 1 جونفي 2012 ومن بعد كل عام 5000 درهم في واحد ال compte rémunéré ديال 3%. قالك شحال غادي يوليو عندنا الفلوس في 1 جونفي 2017. هنا غادي نمثلو هادشي على l'axe du temps، ف 2012 2013 14 15 16 حتى 17. فهنا كل عام كنحطو 5000 درهم بواحد ال taux ديال 3%. فقالك شحال ال valeur acquise من بعد ما حطينا اخر 5000 درهم في 2017. هنا عندنا les placements كيكونوا réguliers constants، يعني كيكون واحد l'intervalle de temps اللي كيكون constant ونفس الفلوس كنحطوهم كل عام. Alors نخدموا بال formule ديال les annuités اللي هي هادي، غنعوضوا القيم اللي عندنا. L'annuité كتساوي 5000، ال valeur acquise هي اللي بغينا نحسبو، ال Taux ديال 3% annuel و n six versements annuels. فهنا هاد les versements خصهم يكونوا annuels حقاش taux annuel، خاص t و n يكونوا proportionnels. نعاودو ال formule اللي عندنا، فغادي تعطينا 5000 مضروبة في 1 زائد 3% à la puissance 6 ناقص 1 sur 3%، غتعطينا environ 32342.05 درهم. نخدمو l'exemple الثاني. قالك بغينا نكومبوزيو واحد ال capital ديال 10000 درهم في 1 فبراير 2016. قالك شحال خاصنا نحطو بواحد ال taux ديال 3% في كل عام من 1 فبراير 2013 حتى ل 1 فبراير 2016 باش نكملو داك ال capital ديال 10000 درهم. هنا غنخدمو عاوتاني ب l'axe du temps، 2013، 14، 15 و 16. فهنا بغينا نكملو ال capital ديال 10000 درهم بواحد ال taux ديال 3%. فهنا بغينا نعرفو شحال خصنا نبقاو نحطو كل عام. عندنا plusieurs placements réguliers، ف alors غادي نخدمو l'annuité هي اللي خصنا نحسبوها. ال valeur acquise عندنا هي 10000، ال taux ديال 3% annuel، عندنا n égale 4، versements حتى هما annuels. Alors غادي نخدمو بال formule ديال les annuités وغادي نعوضو القيم اللي عندنا. غادي نقسمو على 1 زائد 3% à la puissance 4 moins 1 sur 3%، يعني غادي نضربو في المقلوب وغادي تبقى لنا a بوحدها، وغادي نحسبو، غادي تعطينا 2390.27 درهم. Alors خصنا هنا نبقاو نحطو كل عام 2390.30 درهم، كل عام نبقاو نحطوها باش نكملو هداك ال capital ديال 10000 درهم. La formule générale ديال les annuités غتعطينا على هاد الشكل: la valeur acquise fois t sur 1 زائد t à la puissance n moins 1. نخدمو l'exercice الاول. فقالك هنا كل 1er janvier من 2001 حتى ل 2005 كنحطو واحد 2000 درهم بواحد ال taux ديال 3%، ومن بعد 2005 ولينا كنحطو هذيك 2000 درهم بواحد ال taux ديال 4% حتى ل 2013. فقال لك هنا شحال غادي يكون عندنا في 1 جونفي 2013 من بعد اخر placement. باش نفهمو مزيان المعطيات كنديروهم على واحد l'axe du temps. فهنا قال لك من 2000 حتى ل 2005 ومن 2006 حتى ل 2013 كنا كنحطو واحد 2000 درهم كل عام. فهنا من 2000 حتى ل 2005 كنا كنحطوها ب 3%، ومن 2005 حتى ل 2013 كنا كنحطوها ب 4%. هنا بغاو يعرفوا شحال غادي يكون عندنا من بعد اخر placement في 2013. فهنا غادي نحسبوا ال valeur acquise ديال ال versement حتى ل 2005، من الاول حتى ل 2005، يعني A1 كيف ما كتشوفوا هنا في المثال. هي هذه كتساوي لنا هنا A1 كتساوي 2000 fois 1 زائد 3% à la puissance 6، حقاش عندنا من 2001 حتى ل 2005 6 ديال les placements، ناقص 1 sur 3%، اللي غادا تعطينا هي 12936.8198 درهم. هنا ما خصنا نخدمو بالاعداد بزاف مورا الفاصله حقاش مازال غادي نخدمو بهم. دابا خصنا نحسبو ال valeur acquise هادي اللي خرجت لينا ديال 2005 actualisée à 2013، يعني شحال القيمه ديالها في 2013، اللي غادي تساوي لينا ال valeur acquise الاولى اللي هي 12936.8198 درهم، غادي نضربوها في 1 زائد 4% حقاش ولينا خدامين بال taux ديال 4% في 8. فهنا عندنا 8 سنين من 2005 حتى 2013، غادي تعطينا environ 17704.9311. هذه ولات عندنا في ال 1er janvier ديال 2013. فدابا غادي خصنا نحسبوا ال valeur acquise ديال، فهنا غادي خصنا نحسبوا les valeurs، فهنا غادي خصنا نحسبوا la valeur acquise ديال les versements من 2006 حتى ل 2013، يعني ال valeur acquise الثانية اللي هي 2000 درهم fois 1 زائد 4% à la puissance 8 moins 1 sur 4%، غتعطينا هي 18428.4525. هادي في 2013. غادي نزيدو عليها ال valeur acquise ال totale اللي ولات عندنا هي A الاولى زائد A الثانيه، فغادي تعطينا هي 17704 درهم زائد 18428، فغادي تعطينا environ 36133.40 درهم. في 1 جونفي 2013. Comme conclusion، فقال لك ولات عندنا في 1 جونفي 2013 36133 درهم فاصلة 40. نخدمو l'exercice الثاني. فقال لك هنا كنحطو كل شهر لمدة 12 شهر واحد 500 درهم بواحد ال taux d'intérêt اللي هو annuel 5%. فقال لك هنا شحال ولات عندنا 3 شهور من بعد اخر versement درناها. فهنا غادي نديرو داكشي على شكل schéma. عندنا الشهر الاول، الثاني، الثالث، الرابع حتى ل 12. هنا عندنا 3 شهور من بعد اخر versement، كل شهر كنحطو 500 درهم لمدة 12 شهر. فقال لك هنا بغاو يشوفوا شحال عندنا ال valeur acquise ديالنا 3 شهور من بعد اخر versement ديال 500 درهم في الشهر 12 بواحد ال taux ديال 5% اللي هو annuel. فهنا عندنا المشكلة الاولى ان ال taux annuel و les durées هنا عندنا en mois، يعني خصنا نخدمو بواحد ال taux équivalent mensuel équivalent 5% اللي هو taux annuel، كيف ما خدمنا قبيلة على هذا الشكل هذا. ال taux annuel ديال 5% كيساوي لنا 1 زائد m à la puissance 12. فهنا m كتساوي لنا la racine douzième ديال 1 زائد 5% moins 1، فغادي تعطينا environ 0.407%. هذا هو ال taux mensuel اللي ولا عندنا، اللي ولينا غادي نخدمو به. فهنا خصنا نحسبو ال valeur acquise au moment ديال douzième versement، يعني من بعد 12 شهر ديال 500 درهم. فغطينا هي هادي، عطينا على هاد الشكل هذا 500 fois 1 زائد ال taux جديد اللي حسبنا اللي هو 0.407% أس 12 ناقص 1 sur 0.407% اللي كتساوي لينا 6136 درهم virgule 1489. فهنا كنخليو بزاف ديال الاعداد مورا الفاصلة حقاش مازال غادي نحسبو بها. هنا بقينا ال capital ديالنا من بعد 3 شهور من بعد اخر versement، يعني هاد ال A اللي خرجت لنا في الاول غادي ناكtualiزيوها 3 شهور من بعد. ال valeur acquise ديال ال douzième versement غتولي actualisée 3 mois plus tard، فغتساوي لنا هي C واحد ديال C اللي كانت خرجت لينا ديال 6136 درهم فاصلة 1489، غادي نضربوها في 1 زائد ال taux جديد اللي هو 0.407 à la puissance 3، يعني 3 mois، غادي تعطينا environ 6211 درهم فاصلة 3767 في la date 15، يعني 3 شهور من بعد 12. Conclusion، حنا عندنا 3 شهور من بعد اخر versement فولات عندنا 6211 درهم فاصلة 40.